السلام عليكم، واش راكم؟ جيسبر تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا في الفيديو تاع اليوم راح نوجد معكم الوصفه تاع هذا لو غاتو ديسير سون كويسون بدون فرن، سون فور. كما راكم تشوفوا يجي شباب بزاف الشكل تاعو، المذاق تاعو تاني يجي بنين بزاف، سورتو اللي يحبوا لا نوات كوكو يفون سو ريغالي. نقول لكم تابعوا معايا الوصفه، واللي ما كايش ابوني نرحب بك في قناتي وفعل الجرس ليصلك كل جديد ان شاء الله. في طريقه التحضير نبداو في المقادير. راح نستعمل اون بروميي ليو لي بيسكوي سبيكولوس، انا اللي نستعملهم بزاف في لي ديسير تاعي. لي سبيكولوس هايلين بزاف، هادو سي لوكال منتوج تاعنا هنايا تاع الجزائر، مي بنين بزاف. راح نبدا نطحن فيهم بهذه الطريقه. انا استعملت 100 غرام، حوالي 100 غرام، ان باكي كومبلي تاع لو بيسكوي سبيكولوس. راني نبدا نطحن فيه بهذه الطريقه، نخليه على جانب، وغادي نبدا نحضر في الشوكولا تاعي. ندوبها، ندير معاها حوالي ملعقتين كبار من الزبده، ونخليهم يذوبوا هكذا على النار هادئه افو دو. ومن بعد كي يذوب لي الدهان مع الشوكولا نزيد عليهم وحده دانات شوكو، وانتم ماشي بزاف دانات، اللي تكون عندكم ياغورت شوكو ديروه بهذه الطريقه، ونخلط بيان. نحيها من النار، ونعاود نجيب لو بول تاعي اللي تكون فيه لو بيسكوي سبيكولوس مطحون ونخلطه معاهم بهذه الطريقه. نمزجوا مليح المكونات، نخلطوهم بيان كوم يلفو. Donc درنا 100 غرام de chocolat et 2 grandes cuillères de beurre et un yaourt choco. Voilà, on le mélange bien au biscuit spéculoos. بهذه الطريقه راح نجيبو لو سيرسو تاعنا هذا. انا درت شو فورم دو كاري، كل وحده كيفاش تبغي. ومن بعد جو في ايطالي لا بروميير كوش بهذه الطريقه. من بعد نجيب ان اوتر بول، نخلي هذاك لا بروميير كوش تاعي نخليها دو كوتي، ونزيد نخدم لا دوزيام كوش بهذه الطريقه. جبت اون بواط دو ماسكاربون، بواطه تاع ماسكاربون دو 250 غرام، 250 غرام، ودرت عليها حوالي 8 ملاعق كبار من جوز الهند نوات كوكو. je lui ai rajouté 8 grandes cuillères de noix de coco et une boîte de yaourt nature وعلبة من الياغورت طبيعي ما فيهش السكر. وبديت نخلط هكذا جيدا. بهذه الطريقة وزدت عليهم زدت عليهم ان ساشي دو سكر فاني، ساشي دو سكر فاني، وخلطتهم بيان. وغادي نديرهم سو فورم دو دوزيام كوش. بهذه الطريقه جو في بيان ايطالي لا دوزيام كوش على كاع لا سيرفاس تاع البلا تاعي. Voilà, il est très facile à réaliser, temps de la préparation 10 minutes. Voilà, ماشي حاجة صعيبة، سهل، ويجي البنة تاعو يجي بنين بزاف بزاف بزاف.
ما تنسوش البنات تروحوا تزوروا صندوق الوصف، راح نخلي لكم روابط الانستغرام تاعي وصفحه تاع الفيسبوك و لي زوتر ريسيت دو سو جور. فوالا هنايا غادي بور لا غاناش au chocolat, 100 g de chocolat avec 2 grandes cuillères de beurre. درت 100 غرام من الشوكولا وملعقتين كبار من الزبده ونخليهم يذوبوا. ومن بعد جو في ايطالي كاع في لا سيرفاس تاع لو غاتو تاعي لو ديسير et je vais mettre au frais pendant 2 heures. نخليهم في الفريجيدير على الاقل ساعتين غير جوست باش يتماسكوا لي كاع المكونات تاعي. هذا ما كان ماشي حاجه اللي يطول ولا. فوالا هذه هي الوصفه تاعي تاع اليوم، ان شاء الله تكون تنال اعجابكم وتجربوها وتبارطاجيوها مع لي زامي تاعكم اي لا فامي. et n'hésitez pas à vous abonner dans ma chaîne s'il vous plaît et appuyez sur la cloche pour voir toutes mes mises à jour ان شاء الله. ونقول لكم الى الفيديو القادم ان شاء الله، ومع السلامه. نحبكم بزاف حبيباتي.